السلم ديال العام يتهلا فيهم، لأن التقنيات اللي ما كيربحوا والو. دابا بحال اللي قلتي الطيور كيوقفوا الطياره، ولكن هما هذوك التقنيات راه شافوا ال marché اللي ديال فرنسا ديال السلومات اللي تعطى المليارات، ولكن التقنيات المساكين ما كيربحوا والو. والسيد الوزير، الرحلات الداخلية اللي المطارات اللي عندنا على الصعيد الوطني كنشوف الثمن هابط، ما عدا مطار الناظور اللي واحد النهار ولا شهر في العام كتلقوا الرحلات الداخلية، ولكن ما كان لا الإشهار. ومن الناس المواطنين ديال الناظور كيمشيو l'agence كيقولوا لهم الموظفين بان الطيارة معمره باش غادي تحيد. حنايا انا بعدا كنطلب رئيس الفريق ديالنا باش المدير العام ديال لارام غادي نستدعيه للفريق باش نشوف المطار ديال الناظور واش بحال المطارات ديال الاقاليم ديال المملكة ولا معزول. حنايا الناظور كنتمنى ليه الخير بالمطار بالمرسى اللي غادي تكون اكبر مرسى افريقية، وغادي يجيو المستثمرون هما اللي غادي يجيبونا الرحلات. شكرا السيد النائب المحترم. شكرا السيد النائب المحترم. وتوقيت السيد، تفضلوا السيد النائب، السيد الوزير.